مرحبا، اليوم حنحكي عن طريقة تخطي حساب Google account لهواتف الهواوي ال U 3، ال U 7، ال U 6، ال U 5، ال U 9، ال P 20، ال P 30. بنضيف كلمة السر. نتأكد انه الحساب قافل. طبعا اول ثغرة ملغية. الثغرة الثانية بنتأكد منها انه كمان ملغية. طبعا الثغرة اللي تبعت اليوم هي عبارة عن انه نتصل بال 112 ونحط هذا الخيار. طبعا هذا الخيار لما بنتصل لازم نضغط عليه مباشر، لما بنحاول الاتصال نضغط عليه. رح نتعذب شوي. بنحاول من جديد بالطريقة نفسها. في خطأ، يمكن بنعيد إقلاع الهاتف حتى نتأكد إذا كان الخطأ موجود أو تخطينا الخطأ. نرجع ندخل على الاتصال، نضغط على 112. فات على هاي الصفحة مثل ما ملاحظين. نختار هون youtube.com. بنلاحظ انه سوى فراغ بعد ال dot، لازم ناخد بالنا من هاي النقطة. فتحنا تطبيق اليوتيوب. نضغط على ال share، نضغط بعدين على Gmail. نختار ايميل ال Hotmail. نضيف حساب ال Hotmail، نضغط على next. نقول له setting. نضغط أول خيار ينقلنا على صفحة الإعدادات، نضغط system، بنروح على rest، نختار أول خيار إعادة ضبط الإعدادات، نستنى لحتى يخلص من إعادة تهيئة الإعدادات. خلص من تهيئة الإعدادات. بنعيد إقلاع. عدنا الإقلاع الهاتف. مثل ما ملاحظين اطلع معنا الهاتف بشكل سليم وتخطينا الحساب بشكل سليم 100%. نضغط على system ونروح نفعل خيار، نفعل خيارات المطور. تمام، بنفعل خيار ال OEM مشان ما يرجع يطلب مننا حساب Google account مرة تانية. هيك نكون وصلنا لنهاية المقطع. بتمنى لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة، وشكرا لكم.